انا عمري 60 سنة ما فد يوم اجى الميناء فاز. حكام بحكام، هاي جزاء شنو؟ لا بيده لا متعمد ولا شيء. زين؟ هالتسلل. ما فد يوم ميناء اجوا انطوه فوز. من على ترى على قديم على عبد القادر وحازم كلهم الميناء ما يفوزون. لو هسه يجي برازيل يلعب باسم الميناء ما يفوزون. هاي حكي.